تحذير حرصا على سلامة أرواح جمهور الشعب المصري وممتلكات الدولة والقطاع الخاص. يحذر المركز الدولي للتجارة والأمن الصناعي والحريق بصفته الوكيل الحصري لمنتجات ومعدات الحريق ال SRI الماليزية في جمهورية مصر العربية، والمسجلة بالعلامات التجارية رقم 281546 بتاريخ 21/11/2012. يحذر جميع عملائه الكرام من عدم التعامل في منتجات الحريق SRI الماليزية إلا من خلال الوكيل، حيث تلاحظ خلال الآونة الأخيرة ظهور بضاعة ومعدات حريق مغشوشة بالأسواق المصرية تحمل العلامة التجارية SRI، مما قد يؤدي إلى خسائر في الأرواح والممتلكات عند استخدام هذه البضائع المغشوشة. وجاري ملاحقة مروجي هذه البضائع أمنيا وقضائيا في جميع أرجاء جمهورية مصر العربية بقضايا غش تجاري واستغلال العلامة التجارية. رئيس مجلس الإدارة جمال عبد الدايم سليمان. أعزائي المشاهدين، أعزائي مشاهدي قناة الحدث اليوم الفضائية، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم أسرار البلد. حلقة اليوم نقدمها عن الغش التجاري. الغش التجاري طبعا وصل لكل حاجة في البلد، يعني من أجهزة الإطفاء لوسائل الإطفاء لبعض الحاجات الخاصة بالإطفاء زي الصندوق زي الخرطوم، حتى وصل يمكن للسلع الغذائية. طبعا كل يوم بنشوف محاضر وبنشوف يمكن يعني أساليب جديدة للغش. النهاردة من خلال يمكن تحذير صدر بجريدة الأهرام من المركز الدولي للتجارة والأمن الصناعي والحريق، كان لابد أن نتعرف عن وسائل الغش وإزاي الناس بتغش وإزاي نحذر الناس من الأجهزة اللي هي تعتبر مغشوشة، واللي هي طبعا المفروض يتم ضبط مرتكبيها، لأنهم بتسببوا في كوارث للبلد وكوارث للاقتصاد المصري. معنا ومعكم الآن الأستاذ جمال عبد الدايم، رئيس مجلس إدارة المركز الدولي للتجارة والأمن الصناعي والحريق. أهلا بسيادتك. أهلا وسهلا يا فندم. يعني لما نتكلم عن حاجة لابد نيجي للمتخصص، وحضرتك متخصص وقديم في هذا المجال، يا ريت تكلمنا نبذة الأول عن المركز الدولي. يا أهلا وسهلا بحضرتك. أهلا بسيادتك. المركز الدولي تاريخ إنشائه في 97، يعني بقالنا 23 سنة النهاردة، داخلين على اليوبل الفضي إن شاء الله. متخصصين في إنشاء شبكات الحريق، في تأمين المنشآت الصناعية والتجارية. والتجارية بالذات لأنها مرتبطة بأرواح ناس موجودة في مولات، ناس بتنزل وتطلع طبعا بشر طبعا كميات كبيرة. الاقتصاد كمان على مستوى المصانع، مستثمرين بيجوا يستثمروا بأرقام كبيرة، بتبقى المخازن مليانة بضاعة بأرقام كبيرة جدا وفيها أرواح محتاج تأمنهم، فيجب ان احنا نأمن الناس ديت. صح. بكل أسف آفة السوق اللي هو الغش التجاري اللي موجود دلوقتي في جميع السلع. صحيح. والدولة مش هتعمل كل حاجة بنفسها. لأن فعلا لما تيجي تبص حضرتك للغش التجاري هتلاقي فيه أكتر من 80 مليون منتج مختلف بيتم غشه تقليدهم وتقليدهم بعلامات تجارية. صحيح. يعني احنا مثلا على سبيل المثال كالمركز الدولي وكلاء لشركة عالمية في الفاير فايتنج في الحريق اسمها SRI، شركة ماليزية معروفة طبعا، من الشركات الكبيرة على مستوى العالم. صحيح. ليها سابقة أعمال على مستوى العالم طبعا. بنجيب الحاجات بقالنا 15 سنة بقى ليها اسم وسمعة جيدة في السوق المصري. النهاردة بيجي ناس تحت بير السلم زي ما بيقولوا، بيجيبوا حاجات بكل أسف رديئة جدا، بيغشوا ويكتبوا البراند اللي موجود على خراطيم جاية من الصين، ستيكر خفيف كده، ستيكر خفيف يتحط بس، وبأشكال مختلفة. بتضر بالاقتصاد المصري، بتضر بالروح البشرية اللي موجودة. رغب الناس، بيقلل السعر عن سعركم شوية. طبعا ما هو بيقلل السعر يعني أكيد، ما هو ده مش زي ده خالص. أكيد. والزبون لا حول له ولا قوة، ما بيبقاش عارف الأصلي. صحيح. واحنا نزلنا تحذيرات كتيرة جدا على مواقع الشركة المختلفة، على قد ما بنقدر بنعمل. عملنا محاضر لناس من الغشاشين والقانون بياخد مجراه.
العلامه التجاريه بتاعتها هي متسجله، اللي هي بتاعت SRI، بنلاحقهم برضو. تمام. بنحاول نساعد الدوله على قد ما نقدر. ما تقدم يعني بالنسبه لجهاز حمايه المستهلك حضرتك برضه ما فيش بلاغ للجهاز، ولا الجهاز هو بطبيعته بيمارس دوره؟ المفروض ان وزاره التموين بالمحاضره اللي احنا عاملينها بمفتشين التموين اللي بينزلوا لجان ويمسكوا الحاجات دي، هم بياخدوا الاجراءات، بيستكملوا الاجراءات، واحنا معاهم وفي ظهرهم. تمام. وعلى قد ما بنقدر وبنقول يعرفوا كل حاجه غصب عنهم. طب ممكن نعرف المشاهد المصري والعربي الاضرار الناتجه عن الغش؟ يعني تقول لنا حضرتك بعض التفصيلات. يا فندم، الاضرار ده ممكن حضرتك على سبيل المثال شركه بافاريا، شركه ميتيوري من الشركات المحترمه زينا في السوق. صحيح. بيضربوا البراند بتاعهم، بيجيبوا طفايه بودره يحطوا فيها بودره بلاط، يحطوا فيها سيبيداج، حاجات تزيد للاشتعال مش تطفي الاشتعال. صحيح. يجيبوا خراطيم حريق مثلا غير مطابقه للمواصفات تماما، مجرد ما يحطها في الحنفيه بتضرب، ما بتستحملش ضغوط، تجيب ميه من كل حته. يبقى الراجل المستثمر دافع رقم كبير في شبكه حريق محترمه. صحيح. بس هو اتغش عشان ما يعرفش الكلام دوت، فبيحصل بقى مشاكل كبيره بالشكل اللي انا بقول لحضرتك عليه. سيستم التامين انا دلوقتي اعتقد في نظام اوتوماتيك، بمجرد ما يعني يبقى في رائحه حريق او ارتفاع في درجه حراره، سيستم الحريق بيشتغل اعتقد اذا كان في مول او في مكان عالي. يعني طبعا ده موجود طبعا. يا ريت تقول لنا بعض يعني نفذته فين وايه يعني. كل المنشآت الصناعيه والتجاريه الدفاع المدني بقى يشترط هذا الكلام. بتعمل شبكات سبلينكر باطفاء تلقائي، سواء بالميه، سواء بالCO2، سواء بالFM 200. ده كله بيتعمل. الالارم عشان خاطر برضه اول ما يحس بدخان بيدي الارم بره، الناس بتجري. فده كله بقى موجود. بس هي المشكله في الحاجات المقلده. هي دي المشكله الكبيره، هي اللي بتوقف السيستم او بتعطل السيستم ده. طبعا بيروح يجيب حاجات تانية غير زي ما قلت لحضرتك، غير مطابقه للمواصفات تماما. طب حصل حريقه لا قدر الله ودوت ما اشتغلش خلاص. صحيح. ما الحريقه كبرت. هو ده اللي بيحصل طبعا. فعشان كده انا بناشد المستثمرين وبناشد الناس كلها لما تيجي تشتغل مع كيانات محترمه ليها اسمها في السوق، ما تنزلش عند الناس اللي هي تحت بير السلم. صحيح. يجيبوا حاجات بيدفعوا فيها فلوس، وفي الاول وفي الاخر ما بتقومش بدورها اللي المفروض تقوم بيه. طبعا دي مناشده مني للناس المستثمرين، للجهات المعنيه بالكلام دوت، ناس المحترمه في الشغل. مع الجهات ديت نقدر نطلع حاجه كويسه في المجال بتاعنا على الاقل. يبقى بنحافظ على الارواح، بنحافظ على الاقتصاد بتاع دولة وبتاع مستثمر. الأهم الأدوات اللي حضرتك يعني المستخدمة عشان نعرف الناس برضي في الحرائق، يعني إذا كان بدءا من صندوق الحريق لغاية الحنفية اللي احنا بنشوفها. والله ما فيش حاجة موجودة في شغل الحريق إلا ما تم تقليدها. ما فيش حاجة. يعني الصندوق مثلا الأحمر اللي احنا بنشوفه، الصندوق الأحمر ده حضرتك بيتعمل في ورشة تحت بير السلم، ويتكتب عليها بافاريا، يتكتب عليها SRI. يجيبوا الخرطوم الصيني الغير مطابق للمواصفات، ما يستحملش ضغط بار 2 بار 3 بار. تيجي تشغل الطرمبه ويبقى كاتب عليه براند، تروح ضارب. الحنفيات غير مطابقه للمواصفات، تضرب. حاجات كتير قوي من هذا القبيل. الطفايات اللي بيتحط فيها السبيدات طبعا ما بتشتغلش. الطفايات بتتحط في لوح كهربائيه بخراطيم استشعار، بيجيبوا محابس من الصين غير مطابقه للمواصفات، يحصل اي اشتعال برضه مش شغاله. كل